أيها الأخوة المستمعون، سلام عليكم من الله ورحمته وبركاته. هذه قصة وقصيدة من نهاية القرن الثالث عشر وبداية الرابع عشر، للشاعر والشيخ محمد بن زاهر، شيخ مملح من تهامة. ويقال أنه له صديقة طبعا معروف، حسن بن جرادي، من كبار مشايخ، من كبار شعراء بالقرن. قد وضعوا عند محمد بن زاهر بندق ومجند، وبعدين بعد فترة طويلة راحوا يعني يبغوا يعني يستعيدون، لأنهم كانوا ماشيين بجهة معينة ووضعوها يعني عنده وزية لين يرجعون. وفي أثناء ما راحوا البندق سرقت والمجند. فطبعا قام محمد بن زاهر بن خيرم من شيخ مملح يعني قاموا بثوار، راحوا لجماعة حسن بن جرادي وأخذوا معهم 750 ما أدري فضة ولا فرنسي ذلك الوقت حسب ما يقول الشاعر، وودوا له بدل البندق والمجند ثوار. هكذا عادة قبائلنا في العصر الماضي، واهتمامهم بالأمانة وإيصالها أو إيصال البديل عنها في حالة ما تكون أخذت بالضبط. طبعا في ذاك الوقت كانت الدنيا خلأ، ومن السهل أن الواحد يسطو على حاجة ويأخذها. ذاك الوقت الناس متنقلين من منطقة لمنطقة. السالفة والقضية هي لما راحوا محمد بن زاهر يقول في قصيدة، طبعا بني عبده هم من جزء من بالقرن، من كبار بالقرن القبيلة. يذكر محمد بن زاهر لحسن بن جرادي يقول: يا سلام عددنا ونغازير وفي المنشان شيء، يا سلامي على الليل بسهم دائم عسكر والأجناد، صلب دعوى بني عبد وصف العدا منهم يميل، وابن زاهر محمد نازره بالمعارف لهلها. يا سلام عددنا ونغازير وفي المنشان شيء، يا سلام على الليل بسهم دايم عسكر والأجناد، صلب دعوى بني عبد وصف العدا منهم يميل، وابن زاهر محمد نازره بالمعارف لهلها، وابن زاهر محمد نازره بالمعارف لهلها. ويقول في الرد: يا حسن جيت في المرسم ما واطلبك من شان الشيء، إلا جينا ب750 في البندق والأجناد، يوم سارت علينا موارم حرص جينا بمجاميل، والجمايل ترى كل يوم تعود لهلا. يا حسن جيت في المرسم ما أطلبك من شان شيء، إلا جينا ب750 في البندق والأجناد، يوم سارت علينا موارم حرص جينا بمجاميل، والجمايل ترى كل يوم تعود لهلها، والجمايل ترى كل يوم تعود لهلها. سلامتكم، مع تحية الشاعر محمد بن فراج بن سامر التنومة. أيها الأخوة المستمعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأكون معكم الآن في قصيدة مشهورة لرجل مشهور، هو علي بن عبد العزيز بن شهوان من قرية الفرة. كان شيخ القبيلة بني حسين، وفي وقته اتصف رحمه الله بالكرم والشجاعة والسيرة العاطرة. وبالنسبة لشاعريته فهو
كما الشعراء الأمراء في ذلك الزمن والمشايخ. اشتهرت له هذه القصيدة الطويلة، وطبعا له قصائد في وقتها لم تدون كثير، لكن هذه القصيدة هي المشهورة التي عرفت عنه، وهي تختص بأمور الجهاد في ذلك الوقت. يا الله يا الله يا من يغفر الزلات واغفر ذنوب الفتى اللي قد طمى فيها، من طاوع النفس محروما من الجنة والنفس طماعات تتبع شهاويها. سر يا ضميري على اشعل سنع دربه عجل الخطى ولو الناتني تاليا، لبر الصبح من دار الحسينية ما يمسي إلا كسال ما حواليا، ويوم ثاني طريقه من على درب السالات والعظبة يخليا، ويوم ثالث يوقع عند بوط لا يلقى تراحيب وكبا شايدانها، وقل لا زاهر اكفى عن بني عما صبيان شهرين ما حق يخليا، والله مكفي عنه لو نقعد الدم وان ماتت الروح فن الله واليا، وان كنت ميدا يسار عد من خوعة وما طريق الضمولة عدت تاجيا، بارت رفقتهم ومنهم قلت الشيمة قفوا وحن في رقال عدان صاليا، وظهر مع درب ختمة عند بوشبة تلقى تراحيب ودلال يا حلويا، وسلم على صلب باللي دعد والعلا لباسيا لابة يوفو ندايا واعمد حسين الهول في نايف القلا اغمار لا طفية الفتنان والشيا، واعمد باسعد ضيفان العشا الدم تلقى الاشوار وافكارني ماليا، عبد العزيز ثم لا تغتر عبد الله شيخا الى غوية الجلبة يقديا، واعمد زهير الاول درع على جنبي وكسوة الراس وهموم تجليا، مع غمور ولا هم فيهم الذلة طلعوا مطالع ما حي طلع فيها، تزنسري ليالي الدجى في ليلة الغدرة والناس باتوا رقود في مماسيا، واعمد بامن على صل والشق الدم صبيان عبسين ما حي يواسيا، ما حسبوا كثر مخصور ولا قل له رجال أجواد الله لا يقاصيا، واظهر مع بشمة وانطح بالعدوى دعوى لثابت عيون القوم تعميا، وان كنت تنشد عن المعروف والشيمة من القبل لا بنية واسم راسيا، واثني المدح في ربعي ولا منه نمر مضر على البز اليدانيا، صبيان تيمين من مقنى إلى الحلقة ما تاجي المكربات إلا وحنفيا، وان كنت ميد الكرم فاعمد بالقرية شيوخنا سابق الدنيا وتاليا، فالراج غيب فقال وعمية الدلة والبركة ما تحيل عن مراسيا، إذا تقدم غلام من بني عم حفظ الرعية لين يعود رايا، وأما العوامر إذا ما شلت الراية يصبحون المعادي في محاجيا، وأولاد حارث بهم زرب اليمانية كفوا بني شهر دايم واتكلوا فيها، يحمونها من سعف بيشا إلى بقرة وغيرهم الخلايق ما سكن فيها، مندوبنا لف من ثربان إلى بيش صبيان شهرين بدوان وقراوية، سلم عليهم وقل حن في الحسينية مع البيارق ونيران النصالية، ويوم ثار الصباح وشبت الفتنة فدنا نواميس عند الناس طاريها، ويوم خذنا الفيود وطابت النية رحنا على ساقة الميلان نحميها، وبعد يقولون ما حنا على الملة وبلادنا للولاية ما نزكيها،
وحن مشينا مع الأخوان بالصدقة يشهد لنا الله والأرض من سكن فيها. قيدوا من أبو علي ما جاء منه كلا وإذا مصاريفنا لاجتي واسيا. أختم نشيدي بذكر الله أختم نشيدي بذكرك يا رسول الله شفيع لما تقاصيا ودانيا. هذه كانت للشاعر والشيخ علي بن عبد العزيز بن شهوان من قرية الفرة، وكانت في أيام الحروب في الجهاد في السنوات في القرن الرابع عشر، بداية القرن الرابع عشر مع بداية الحكم السعودي. أتمنى أن تكون قد نالت استحسانكم. إلى اللقاء في قصائد أخرى. محمد بن فراج بن سامرة من تنومة. أيها الأخوة المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بديت معكم في وقفة مع قصيدة في الأسبوع الماضي لابن مالح ولغز وحل للشاعر علي بن نغاش رحمهم الله جميعا من بلسمر وبنيشر. والآن ونقلت لكم قصائد وأشياء من الزمن الجميل من الماضي من القرن الثالث عشر والرابع عشر. خلونا نسمع الآن لشعراء بني عمرو. وطبعا شعراء بني عمرو كثر، فمنهم في ذلك الوقت أحمد بن لصنق ومحمد أحمد بن سعيد البخيخ وحمد بن واطي وسحيم بن ملفي صالح بن مصلح وسخيف بن زاهر وطالع بن محسن وظافر بن مسبل ومحمد بن صالح محمد بن غانم مفلح النفيري وحامد بن ظافر آخر العمالقة ومحمد بن سعد الرافعي. خلونا نسمع للشاعر محمد بن صالح وأحمد بن لصنق وطالع في هذه المساجلة الجميلة. أحمد طبعا بن لصنق من قرية الغثران من قبيلة عضيدات، وكان من أعيان بني عمرو في زمانه، وشاعر كبير ضاعت كثيرة أو أكثر أشعاره. وقد قامت قبيلة الشق في أحد الأيام حفلا كبيرا، وكانت ترغب في أن لا يحضرها إلا شاعرها طالع بن محمد، ولكن الشاعر محمد بن صالح وهو من أسرة الشاعر أحمد بن لصنق من قبيلة عضيدات نزل إلى الحفل ويقول فنسمع المساجلة هذه بين محمد بن صالح وطالع شاعر الشق في ذلك الوقت وشاعر بني عمرو في زمانه. نقول طبعا ما راح توقف البدع من محمد بن صالح والرد من طالع. سلام عدة تباشير النبوت وثني البدع فني في رسامي لي معرض فيتيا والثانية. سلام عدة تباشير النبوت وثني البدع لني في رسامي لي معرض فيتيا والثانية. يقول الثاني أهلا بمقدم رجاجيل ثبوت لعادل الحصن ملقفت وباني مسير عنده بساق وانية. قال الثاني رزي مريضا وضيعت الطبيب وسد درب الشعف وسد نيدا وقرر الحبل ضار مسانية. قال الأخار يا ذا وتسقى الحفية من الخبوت والنخل متمايل فيها لساني لمسا وهو قاد ينصبحني. متصرف الحز عينه على الخبوت وانا في عيني على بدر اليماني وصل العساكر بدولة يانية.
يا لا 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 يا لا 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 وصل العساكر بدولة يانية رسي مريضا وضيعت الطبيب وسد درب الشعب وسد نيدا وقرر الحبل ضرم ثانيا عود من الأول سلام عدت تباشير النبوت وثني البدع للنفير سامي لما عرض فيتيا والثانية أهلا بمقدم رجاجيلا ثبوت لعادل الحصن ملقفت وباني مسير عنده بساق وانية رسي مريضا وضيعت الطبيب وسد درب الشعب وسد نيدا وقرر الحبل ضرم ثانية قال له يا وتسق الحفية من الخبوط والنخل متمايل فيها لساني لمسا وهو قاد ينصبحني قال متصرف الحز عين على الخبوط وانا في عيني على بدر اليماني وصل العساكر بدولة يانية يا لا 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 يا لا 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 وصل العساكر بدولة يانية. تحية وسلام محمد بن فراج بن سامرة من تنومة. الأخوة المستمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه وقفة مع شاعر كبير من شعراء بل الأسمر اللي هو محمد بن سرحان العياعي، وهذه قصة وقصيدة. طبعا القصة طويلة، يعني في كان هو مجاور هو واحد شهراني اسمه مسفر الشهراني، مجاورين للجبل وعاشوا معهم سنين عديدة، وعاش معهم الشاعر محمد بن سرحان العياعي، واللي مجاور الآخر اسمه مسفر الشهراني وأخ له صغير، وهو الشهراني من قبيلة الشهران من فخذ يسمونه البغاش. في إحدى السنوات طبعا نوى مجموعة من الجبل على راسهم الشيخ طراد والشيخ فالح بالسفر إلى مكة المكرمة لحضور موسم الحج ولبيع ما لديهم. وكان في الطريق يعني حصلت أشياء كثيرة، من ضمنها أن الشهراني أصيب بمرض الجدري، وقد سبق إن قبلها بن سرحان أصيب بهذا المرض، فهو اللي تولى أن يجلس معه حتى يرجعون من الحج، وحتى يعني القصة طويلة. المهم أنها جلس مع خويه وقعد مرافق له، لكنه توفى رحمه الله، وكانت قصة طويلة. من ضمنها هذه القصيدة: يا الله يا ربي عليك الشكية يا غافر الزلات يا عالم الحال، تغفر ذنوب العبد عند الوفية والطف بنا في ظلمة القبر والسوال. طبعا هو يتناول بن سرحانة بن عثمان وبن عبود وبن عبشان، هذول جميعهم من بيشة اللي وقفوا مع الجبل في تلك الرحلة. يا الله يا ربي عليك الشكية يا غافر الزلات يا عالم الحال، تغفر ذنوب العبد عند الوفية والطف بنا في ظلمة القبر وسوالا. ويا جاهل الدنيا ترى دنيا كم من عزيز راح يطوى به الجالة، كم فارقت بين الخوي من خوية حتى خوي غالي ما لا أمثال. في راكب حمراء من البلثنية زابها حال التكاليف وحبالة، تنساطر دوفان حال العنية تلقى منازلهم على جال الأزبال. ثم قل لهم قلب العنا في تعية موتة خوي بيحت مني الحالة، من يرخص يجعل ماله
من يرخص يجعل ماله عنية ويفارق الدنيا ويطوى بالحالة. يا ما سهرت الليل برض خليه جوف ثلة ما شفتنا حول أزوال. في الليل دون من سباع ضرية وفي اليوم دون من سموم وحنشانة. قعدت دون لين جات المنية وفارق من الدنيا على سلم عيدانا. وثبت فوق من صلين قوية مهبت فوق من هشيم وزربانا. ما عاد الاسباع الخليفينية لو صيحت باسباع الابدن وبيضان. عليه ليا ما قيل منه خويا يا هوائي قال إن خوي بن سرحان. يجعل من يرضى الدنا في دنيا قسمة من السوداء على ريش غربان. والمدح لرجال الوفا والعنية والراية البيضاء لمن ينطح الشان. في أهل الركاب اللي مشت كل نية شلوا ثياب البيض قسمة بن عثمان. قسمة وقسم اللي معاه في الحمية وقسم اللي بن عبود وقسم بن عبشانة. ذا قول من لا من لابة من بحية سعد الغوي والضيف وذربين الأيمان. ثم الصلاة أعداد ما نزل من نوي على محمد سيد الإنس والجان. اللهم صل وسلم عليه. وهذه أبيات من شعر العرضة عبارة عن محاورة بين الشاعرين محمد بن سرحان العياعي الأسمري والشاعر المشهور مناحي بن ناعس الفويه الواهبي الشهراني. وقد حدثت هذه المجاورة في بيت محمد بن سرحان. يا محمد ترى الناموس له ميزان شبت النار تو الضيف تشرح بالا. راعي الجود ما ينسى عوائده. هذا من المناحي قالها شاعر من المدبي الحنان من بني وائب اللي في اللقاء والصلاة حربنا للعدا جاكم وكايده. فرد لابن سرحان يقول مرحبا يا مناحي شاعر الظفران عندما يعطي الضيف المسير فلا وانطلب عازة نعطيه ايده. والله ذا ينشا الناوي من الريان. يا هذا الضيف ما نعلم لشان جانا يوم ذا الشعب عذبنا برائده. نعيد نقول يقول بن مناحي يا محمد ترى الناموس له ميزان شبت النار تو الضيف تشرح بلا. رعي الجود ما ينسى عوائده. قالها شاعر من المدبي الحنان من بني واهب اللي في اللقاء والصلاة حربنا للعدو جاكم وكايدا. يقول بن سرحان مرحبا يا مناحي شاعر الظفران عندما يعطي الضيف المسير فلا انطلب عازة نعطيه جاهده. والله ذا ينشأ الناوي من الرب من ريان. يا هذا الضيف ما نعلم لشان جالا يوم ذا الشعب عذبنا برائده. سلام من الله وتحية من الشاعر محمد بن فراج بن سامرة من تنوم نقلها لكم صوتيا. وإن شاء الله في اللقاء القادم ننتقل إلى شعراء بن الأحمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخوة المستمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه وقفة مع شاعر من شعراء بن الأحمر الكبار في القرن الثالث عشر. طبعا شعراء بن الأحمر كثير منهم الشاعر أحمد بن محلفي وسالم بن كرش وحوام بن محي وموسى بن رقوان ومحمد بن دغران والأحمري ومبشر بن مضهي الأحمري من العمر الخلصة وغيرهم كثير كثير. لكن ومن الصعب هناك يعني قليل ما دون لهؤلاء الشعراء. لكن آخذ يعني كما انتقلنا مع شعراء بني شهر وبن الأسمر والآن مع بن الأحمر
ناخذ بعض المختصرات للشاعر موسى بن عبد الله بن سالم بن رقوان. وموسى بن عبد الله بن سالم بن رقوان من آل حسين من قبيلة بن الأحمر، وتوفي قبل أكثر من 160 أو 170 عام. هو من أشهر شعراء المنطقة الجنوبية، لها قصائد كثيرة مع الشيخ علي بن سعيد بن دعشوش ومن آل حسين بن الأحمر، ولها قصائد كثيرة. لكن في قصيدة مناسبتها عندما كانت تؤخذ الجزية من آل حسين ولعمر، وكان يأخذها ابن عبشان مندوب الترك، وبسبب الأبيات هذه منعت الجزية عن القبيلتين. يعني يقول موسى في البدع على طرق العرضة: مرحبا عد شكل العنكبوت صورة حاكمة في الشرع ثاني كتب عثمان ولا أبو بكر. ويقول في الرد: يا ابن عبشان ضامتنا الوقود والطلب ضامنا والعظم واني وقبل الموت هل من مدكر. نيد يقول: مرحبا عد شكل العنكبوت صورة حاكمة في الشرع ثاني كتب عثمان ولا أبو بكر. يقول في الرد: يا ابن عبشان ضامتنا الوقود والطلب ضامنا والعظم واني وقبل الموت هل من مدكر. وطبعا لها برضو قصيدة وقصة ان القبيلة من آل عبيد من بن الأسمر لفوا إلى آل حسين في مناسبة وتفاجأوا بعزاء أحد أبناء قبيلة آل حسين، ومن ثم وردوا بمعراض، وبدأ الشاعر سود قصيدة يعزي فيها أهل الهالك، ومن ثم قال الشاعر موسى بن رقوان يرد بالرد هذا في تلك المناسبة لأنهم وردوا، ولكن يعني الموضوع صار عزاء بدل الاحتفال. مرحبا واهلا بصبيان القلوت عند من زار مكة والمدينة واتفق بالصحابة والنبي. يقول في الرد: كلنا يا الخلايق زرع موت وكل ما جاء من الله قابلين يعرف الحق من لا مذهبي. نيد: مرحبا ولين بصبيان القلوت عد من زار مكة والمدينة واتفق بالصحابة والنبي. يقول في الرد: كلنا يا الخلايق زرع موت وكل ما جاء من الله قابلين يعرف الحق من لا مذهبي. وقفة هذه قصيرة مع شاعر من شعراء بن الأحمر في القرن ال13. تحية وسلام عليكم من الله ورحمته وبركاته. محمد بن فراج بن سامر من تنومة.